الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. حياكم الله إخواني الكرام. في هذه الصوتية أردت أن أذكر من نسي وأنبه من غفل في قضية خطيرة متعلقة بشعار من شعارات إبليس التي لقنها حزبه وبثها في نفوس أتباعه. وهذا الشعار بفضل الله لم يتمكن في بلادنا ولن يتمكن بإذن الله، وهو شعار المواطنة على حساب الدين. وتفسيره أن لا يكون الإسلام هو الحبل الوثيق الذي يربط بين أبناء هذا الوطن. ولا شك أن أصحاب هذا المشروع القاتل يتهمون كل من ينادي بضرورة جعل الإسلام هو القاسم المشترك بين الجزائريين. قلت يتهمونه بأنه سلفي، وتارة وهابي، وتارة أخرى مدخلي أصولي متشدد، وغيرها من الألقاب الكاذبة والتهم الزائفة. والغرض من كل هذا هو إيهام الجهلة وأصحاب الغفلة من بني جلدتنا بأن مجرد إظهار هذه الحقيقة، ألا وهي أن دين الشعب الجزائري هو الإسلام، هي في حد ذاتها دعوة للعنصرية، والله المستعان. مع أن هؤلاء على علم ويقين بأن ولاة الأمور في بلادنا ومنذ فجر الاستقلال هم من نقشوا عبارة الإسلام دين الدولة، وهذه العبارة يعرفها الكبير والصغير في بلادنا الحبيبة. وبفضل الله ولاة الأمور كما قلت من فجر الاستقلال وإلى هذه اللحظة هم ثابتون على هذه الفكرة الأصيلة، ألا وهي الإسلام هو الدين الوحيد للجزائريين، بغض النظر عن أشياء تكتب كما يقال حبر على ورق. القصد من ذلك هو إسكات قوى الشر خارج الجزائر، والله المستعان. في هذه الصوتية إخواني الكرام جئتكم بواحدة من الدرر الغوالي وجوهرة من الجواهر النادرة التي جادت بها قريحة واحد من صناع ملحمة الاستقلال، وهو أحد صناديد جهاد التحرير، الرجل الذي سأتكلم عنه والذي ستستمعون إلى كلامه ليس واحدا من عموم المجاهدين، بل هو قائد محنك كان له الأثر البالغ في ثورة التحرير وحتى بعد الاستقلال كما سأذكره. إنه العقيد عبيد محمد الطاهر، وكان معروف باسمه الثوري الحاج الأخضر رحمه الله. قلت قبل أن أنقل كلمته العظيمة الفاصلة في هذه القضية، وهي قضية أن الإسلام هو دين الدولة، أذكر شيء من ترجمته حتى يفهم السامع حقيقة من سيستمع إلى كلامه ويعظم أكثر تصريح هذا الرجل. وهو مقطع فيديو بقي حبيس خزانة التاريخ، والكثير لم يقف عليه. إخواني الكرام، الحاج الأخضر رحمه الله ولد سنة 1914 بباتنا، بالضبط أولاد شليح، وتوفي سنة 1998، يعني إلى وقت قريب كان حيا ولكن أكثر الناس لا يعرفونه. وسبب ذلك كما عرف أنه كان لا يحب المناصب، بل ذكر في ترجمته وشهد من يعرفه بأنه رفض منحة العقيد، كونه كان عقيد في جيش التحرير، رفض هذه المنحة التي قدمها له الرئيس السابق هواري بومدين رحمه الله، وقبل فقط منحة المجاهد. قال بما أن هذه المنحة تقدم لكل المجاهدين فلا بأس أن أخذها، لكن منحة العقيد رفضها لأنه قال لا فرق بيني وبين سائر المجاهدين. إخواني الكرام، هذا الرجل العظيم هو من أول الرجال الذين أسسوا الخلايا السرية بالولاية الأولى بالأوراس، وهو من زود مصطفى بن بولعيد رحمه الله ببرنامج هذه الخلايا. عرف بالحاج لأنه حج بيت الله سنة 1952. أما بعد الاستقلال فأذكر واحدة من حسناته الكبيرة التي يجهلها أكثر الناس. هذا الرجل يا إخواني كان شريكا مع أحدهم في تجارة، فباع نصيبه من تلك الشركة. فماذا فعل بذلك المبلغ يا إخواني الكرام؟ أسس بهذا المبلغ مسجد أول نوفمبر الكبير المعروف الآن بباتنا. أول من أسسه بماله الخاص هو الحاج الأخضر رحمه الله. وماذا فعل كذلك؟ أنشأ جمعية المسجد التي كانت بذرة طيبة تأسس عليها المعهد الإسلامي في باتنا، الذي هو الآن تابع لجامعة باتنا.
كان في بداية الأمر ملحق في جامعة قسنطينة، ثم حول فأصبح ملحق لجامعة باتنا، جامعة الحاج الأخضر رحمه الله، سميت الجامعة عليه. فهذا المعهد الإسلامي أول من أسسه وأسس المسجد الكبير في باتنا هو الحاج الأخضر رحمه الله. ومن اللطائف التي تذكر في هذا الباب أن المكان الذي أسس فيه المسجد وأسست فيه الجمعية التي أصبحت بعد ذلك هي المعهد الإسلامي، هذا المكان كان مطار عسكري يا إخواني الكرام، مطار عسكري منه كانت تنطلق الطائرات العسكرية الفرنسية لقصف المسلمين في بلاد الجزائر. وقد ثبت عن الحاج الأخضر رحمه الله أنه قال: لقد قصفتنا فرنسا من هذا المطار وسأقصفها منه بإذن الله بالعلم والدعوة. هذا الذي قام به الحاج الأخضر رحمه الله. بعد وقوفك على شيء من فضائل ومناقب هذا الرجل العظيم، استمع إليه الآن وهو يتكلم بهذه الجرأة وهذه الشجاعة في مجمع في ذلك الوقت للحزب الحاكم، يعني وهو يتوسط المسؤولين وصناع القرار والسياسيين. استمع إليه كيف يقول وكيف ينتقد هذه الفكرة الإبليسية، ويظهر غضبه على من يدعو إلى فتح المجال لليهود والنصارى والكفار في بلادنا الجزائر. استمع إليه رحمك الله. اليوم رانا لقينا اليوم روحنا واحد يهضر لنا مثلا كيما هذا، واحد يقولوا الابراهيم، انا سمعت واحد يقولوا الابراهيم مانيش عارف عليه، يقول احنا عندنا اليهود وعندنا الكفار وعندنا كل يدخلوا لنا، وعندنا المسيحيين وعندنا المجوس وعندنا كل وثني صح عندنا على حسب المناقشه اللي فاتت. انا نحسبوا روحنا بكري جاهدنا في سبيل الله والجزائريين كل مسلمين. نحسبوا روحنا بكري جاهدنا في سبيل الله والجزائريين كل مسلمين. انا غير سمعتها في النقاش نتاع هذه الخرده هذه اللي داروها جديده اللي اسمها، على خاطر انا ما نسميهش دستور، نسميه خلوطه، خاطر هذا خلط العقل نتاع العباد. علاش؟ على خاطر عطاو الفرصه، هذه الجبهه هذه عطات الفرصه للهيشر هذا اللي راهو اللي يظهر له يغني. انا يظهر لي هذو ما عندهمش احساس، والانهيار نتاع هذه كل من السلطه ما كانش. لو كان كاينه السلطه كل واحد في حدوده، تكون سلطه قائمه، سلطه عندها قيمه، سلطه كيما ميدان نتاع كيما وقت الثوره، كلام يكفي، ما بقاش مش حتى بالعصا، كلام يكفي، يطبق، اللي ما يطبقش كاين اللي يطبق عليه. هذا هو هكذا مستحمى. لكن احنا باش نخافوا من هذا الشيء هذا، ما لا تحكم مسؤولين. لكن انت تخاف ما تحكمش الناس، ولا ما تروحش تفهم الناس في عقولهم، ولا ماكش راجل باش تسير. اخرج من الميدان، خلي اللي يقدر يسير. هذا هو الكلام نتاع الثوره. إلا كان اختار احنا هذا الشيء على خاطر كنا سميتو ما تكونش حار، على خاطر يجيو المستقبل حتى العجايز يحتلونا. انا امير ماذا بينا احنا باش نكونوا ناس صحاح، باش نرجعوا الميدان تاع الجهاد في سبيل الله، باش نرجعوا الميدان التسيير. نساوش مع الشيء اللي داروه بكري، كيما الاخوان، كيما بيطات، كيما جماعه هذوك كانوا كل قدام، كيما عمار بن عوده، كيما سي مهري، كيما هذوك احنا كنا مع بعض بكري. كانوا هذوما نسيتوا درك نشوف تهضروا بالرخفه وتهضروا بواحد الهضره، انتم تنجموا تهضروا بالكلام الواحد. الدبوس لازم الدبوس، انا اللي ما يتعدلش الدبوس الدبوس ما يقدرش يعطيه طريحه ويرجعوا الطريق على الميدان. خلاص. على كل حال نشكروا يعني هذه الندوه هذه اللي يعني استدعتنا وحضرتنا يعني باش نسبوكم، معليش. على كل حال يعني نشكروكم، ولكن يعني نتمنوا اللي يعني بفضل ربي سبحانه عز وجل ان شاء الله راهو ما يروح والو، وحنا يعني أسأل الله تعالى أن يرحم الحاج الأخضر وأن يجعله مع النبيين والصديقين والشهداء. هل استمعت إليه أخي الكريم كيف يصف ثورة التحرير بالجهاد؟ وفي هذا رد كذلك على بعض المجازفين ممن يشككون في نية أجدادنا في قومتهم العظيمة في وجه الاستعمار. ثم أقول لأصحاب الشعار الإبليسي الذي تكلمنا عنه: هل كان الحاج الأخضر متشبعا بالفكر الوهابي والفكر المدخلي، أم كان وهو الحق كان متشبعا بالعقيدة الإسلامية؟ أسأل الله تعالى أن يوفقنا جميعا حكومة وشعبا لتحكيم هذا الإسلام العظيم وتمكينه في مجتمعنا. والسلام عليكم ورحمة الله.